مجيد. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اجرنا من النار. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. يا الله يا أرحم الراحمين يا ذو الجلال والقوة المتين يا الرزاق يا الحي القيوم. Ya Allah, everything that we recited in this month of Ramadan, please accept it all. All the ibadat that we have done, Ya Allah, please accept it all. हमसे जो कुरान शरीफ में जो गलतियाँ हुई हैं, कमी पेशें हुई हैं, उनको भी माफ़ कर दें। या अल्लाह, हमसे जो पूरे साल गलतियाँ होती हैं उनको भी माफ़ अता फरमा दें। या अल्लाह, हमने रमज़ान में जो अच्छी हैबिट्स बनाई हैं उन पे कायम रहने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह, हम सब के जो वालिदैन हैं, जो घर वाले हैं, उन सबको मग़फ़िरत अता फरमाएं, उन सब पे रहमत अता फरमाएं। जिसको पैसों की परेशानी है उसको पैसों में बरकत अता फरमाएं। जिसको काम की परेशानी है, जिसको घर के किसी सिलसिले से जो कोई परेशानी है, या अल्लाह जो भी तमाम मसाइल हैं, यहाँ जो लोग आए हुए हैं, जो बाकी मुसलमान हैं, उन सब की जो भी तमाम मुसीबत है उन सबको आसान अता फरमाएं। ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميت إلا رحمته ولا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الصالحين. اللهم اجعلنا من الصالحين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة في قوم فتوفنا غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب إلى حبك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حب عندك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى نفسنا طرفة عين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك محمد صلى الله
ونعوذ بك من شر ما استعاذ من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلق